السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الهميزه ديال اش غنقول لكم البنات، يعني الحويجات القدام، يعني ديال البال. اش غنقول لكم، فنين فنين فنين، احسن من الجديد بألف ألف درجه. انتم عارفين البال وال qualité ديالو، كاينين الماركات. عرفتوا هذا المحل فين جا؟ جا حدا انزكان صحراء مول، راه معروفة. كلشي فيها تبارك الله. في ال quatrième غطلعوا في l'ascenseur، كاين l'ascenseur، كاين المهم اللي حدا اللي في انزكان وباغي يعرف راه صحراء مول، غطلعوا ال quatrième. شوفوا البنات الشواكط كي دايرين تبارك الله، 20 درهم. والله العظيم الا همزه غزاله. انا تقديت منها وعجباتني وقلت علاش لا ما نصورش الاخوات اللي كيكونوا ساكنين تما حدا انزكان، او الانسان جاي ضايف الاكادير ولا هاد الفيديو هذا لا طاح في ايديكم، جيو مرحبا بكم. طلعوا ال quatrième في صحراء مول، quatrième في l'ascenseur، راها معروفة المحل ديالهم. وخاصة في الصباح الا مشيتو كاع مع ديك 11 ولا في العشية مع 3، كتلقاو كلشي باقي ال colis جات. يعني حتى نهار السبت كتجي ال colis ما محلولاش، اللي بغات تمشي تقدى. كاين تبارك الله الملابس الداخلية كاينين غزالين، ما قديتش نصورهم، يعني زوينين. انا تخديت منهم. شوفوا السراول 50 درهم، راه الماركة البنات، راه تبارك الله نتوما عارفين البال. كاين ملي لا عرفتي كيفاش تقلبي وكيفاش ستي راه غتلقاي الماركات عالمية. كاين في البال فين كيبان جديد، جديد راه قالك جديد ليه جده والقديم لا تفرط فيه. حنا راه البال عاد بدينا كنعرفوا ال qualité ديالو. كاين اللي تبارك الله لابس لبسه مخيرة كتسوى الثمن، راه نتوما عارفين البنات بلا ما نحتاج نبقى نهضر. هانتوما هنا 50 درهم هادو التريكوات قواماج، راه والله العظيم الا همزه همزه يا البنات. غير اللي ما بغاش يلبس، غير اللي ما بغاش يتقدى. 50 درهم دايرين 20 درهم، يعني لا غلا على مسكين. وكل شي qualité وكل شي نقي، وما تشميش فيه حتى الريحة ديال البال، ما كتشميهاش. شوفوا هانتوما البنات هاد التريكو انا عجبني، واسع والخيط ديالو qualité. شوفوا البنات الى الفن ما شاء الله، زعما عندهم كل شيء نقي وغزال. 50 درهم كل شيء زوين عندهم البنات. حتى المونطوات زوينين، qualité ديالهم غزال بزاف، 40 درهم. ها انتم شوفوا البنات هادو تريكوات سراول، ها شفتوا هادو سراول دايرين لهم 40 درهم، فيهم ديال sport دايرين 40 درهم البنات. كما قلت لكم العنوان صحراء مول حدا انزكان، حدا سوق انزكان. غطلعوا ال quatrième، هذا هو المحل جا في ال quatrième، يعني طلعوا في l'ascenseur او الدروج. شو السروال البنات 40 درهم وغزال تبارك الله ما شاء الله. هادو ديال التربية ديال الدراري الصغار qualité، انا خديت منهم. هانتوما البنات هذا بحال شكل القماط، بحال يتخشى فيه الدري الصغير. شوفوا يعني شوفوا القطن ديالو كي داير، وداك الشيء باقي جديد، باقي جديد. يعني قلت لكم الريحة البنات ما فيهش ريحه، زعما اش نقول لكم والله البنات الى الفن، بلا ما نبقى نحلاف ولا. سيروا وشوفوا وغادي ديك الساعة. ها انتم شوفوا اللبسه كي دايرة، قطن، كلشي عنده قطن، كلشي قطن، كلشي تبارك الله باقي جديد، ما فيه الثقبه ما فيهاش. يعني عرفتوا هادو البنات 10 دراهم، 10 دراهم البنات قسما بالله الى الفن، وكلشي باقي جديد، داكشي واعر. غنوريكم واحد اللبيسه، ومازال غدا انا نرجع عندهم ان شاء الله، مازال ان شاء الله، الله يطول غير العمر. وانا بغيت نصور لكم وبارطاجيو مع الاحباب ديالكم، صحاباتكم، كاع اللي تعرفوا. وبغات تقضى تمشي مرحبا بيها، تمشي تقضى، راه كلشي تبارك الله رخيص، ولا خديتي عرفتي ما خديتي صبني وردي. شوفوا هاد اللبسه ديال الدراري الصغار تبارك الله، شوفوا هانتو qualité تبارك الله غزاله، قطن فنه. شوفوا الايدين ديالها، حتى الدري لا درتي لي ايدو عنده ديك بحال شكل ليغا في الايد ديالو. هانتوما شفتوها، هي غنوريها لكم. انا عطيتها للاخت قلت لها سيري ديها تناخذها. الجواكط كلشي عندهم. هانتوما البنات المونطوات دايرين 80 درهم. شوفوا كي دايرين تبارك الله ما شاء الله، داكشي على حقو وطريقو. وكاين عندهم البنات، هانتوما البنات هادشي جاكيطات. نشوفوا البنات هادو راهم جداد، داروا فيهم promotion حيت كان عندهم محل ديال جديد وداروا فيهم promotion. هاد السراول ديال الجين دايرين 99 درهم، راه باقيين جداد هادو. هاد الصف هذا كله دايرين فيه برومو، دايرين فيه برومو، يعني بغاو يخرجوا السلعة. غير سيرو زربوا وسيرو خوضوا. 99 درهم السروال داير 4000 ريال، داروا ليه 99. qualité البنات، هذا تا هو 99. هانتوما المالكة، هانتو 30 درهم لبسه ب 30 درهم عباد الله. راه هادشي راه غاية في الجمال، فن فن. انا نوريكم دابا المحل والعنوان. هانتوما شفتوا ملابس ملبسين المالكة، هذاك الشيء مالكه ملبسينها مقادينها دايرين لها 600 ريال. هانتوما المونطوات ديال البنات 30 درهم. شوفوا شو الزيوفه، كلشي تبارك الله غزال ورقي، ما كاين غير 300 ريال، 30 درهم، 20 درهم، 50 درهم. وراه ماشي غير في العود ما غتشري في الجديد 8000 ريال، هنا راه غادا تبارك الله تكسي راسك، تكسي وليداتك، وتكسي اللي معاك، وتجيبي شي حاجة qualité وزوينه. والله البنات الى الفن صافي. يلا البنات نتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يعجبكم. شوفوا سراولة البيجامات دايرين 20 درهم، ها نتوما شوفوا. والله البنات الا داكشي غزال قسما بالله. وتا البنات تبارك الله اللي فيه الله يعمرها دار، كيستقبلوك زوين ومرحبا والله العظيم. يلا البنات نتمنى تعجبكم هاد الفيديو هذا، حتى الفيديو اخر ان شاء الله.